السلام عليكم تلاميذ الشعب بي سي اس في تي تكنيك. غادي نشوفوا في هذا الفيديو تصحيح الامتحان الوطني الدورة العادية 2019 مادة الرياضيات. غادي نبداو بالتمرين رقم 1، هو التمرين الخاص بالهندسة الفضائية لا جيومتري دون ليسباس. هذا التمرين تيكون عليه 3 ديال النقاط، وغادي نحاولوا نجاوبوا على الأسئلة كاملين إن شاء الله. إذا بالنسبة للسؤال رقم 1 عطاونا A montre que A vectoriel AC AB vectoriel AC égale à I plus J plus K. إذا بالنسبة للسؤال الأول طلبوا مني نحسب الجداء المتجهي ديال AB AC. إلا بغينا نحسبوا الجداء المتجهي ديال المتجهتين، أول حاجة خاصنا نعرفوا الإحداثيات ديال AB والإحداثيات ديال AC. إذا باش نحسب الإحداثيات ديال المتجهة تنعرفوا بأن المتجهة في ليسباس حتى هي عندها 3 الإحداثيات، عندها إحداثية على I و J و K. بالنسبة للإحداثية الأولى ديما تنديرو ديال الإحداثيات ديال B ناقص الإحداثيات ديال A، يعني هو XB موان XA. بالنسبة لإيكغيك بنفس الطريقة إيكغيك بي موان إيكغيك أ و زد بي موان زد أ. هنا ما تنديروش تساوي، نقدروا نديرو تكافؤ أ بي إكس بي موان إكس أ، يعني هي صفر ناقص واحد، هي ناقص واحد. بالنسبة لإيكغيك موان دو موان زان هي موان زان، و ان موان زان هي دو. هذا بالنسبة للإحداثيات ديال أ بي. بالنسبة للإحداثيات ديال أ سي هو بنفس الطريقة إكس سي موان إكس أ إيكغيك سي موان إيكغيك أ و زد سي موان زد أ. نقدروا نديروا النتيجة مباشرة. الإحداثيات ديال أ سي إكس سي موان إكس أ، يعني واحد ناقص واحد هو اللي غادي يعطيني صفر، ناقص جوج ناقص واحد غادي تعطيني ناقص واحد، و صفر ناقص واحد هي واحد. إذا حسبنا دابا الإحداثيات ديال أ بي و أ سي. دابا غادي ندوزو للجداء المتجهي. الجداء المتجهي ديال أ بي أ سي تنقدر نكتبو على هذا الشكل. تندير الإحداثيات ديال كل متجهة، يعني الإحداثيات ديال أ بي بوحدهم اللي هي موان زان دو، والإحداثيات ديال أ سي هي صفر ناقص واحد. تنعرفوا بأن الجداء المتجهي ديال المتجهتين غادي يعطيني متجهة. من تنقول متجهة يعني عندها 3 ديال الإحداثيات، إحداثية على إي، إحداثية على جي، والإحداثية على ك. بالنسبة للإحداثية اللي على إي كيفاش نحسبوها؟ تنديرو هي المحددة وتنضربو على هاد السطر اللي فيه ديال إي الأول، يعني السطر الأول تنضربو عليه تيبقى لينا ناقص واحد جوج، تنكتبوهم في نفس الترتيب، ما خصناش نقلبوا ليهم الترتيب. ناقص واحد جوج ناقص واحد. هذا بالنسبة لإي. بالنسبة للجي ديما تندير ناقص. بالنسبة للإحداثية ديال جي تندير ناقص، والجي جات هي الثانية، إذا غادي نضرب على السطر الثاني وغادي يبقى ليا موان زان دو زيرو ان. بالنسبة للإحداثية الثالثة اللي على ك حتى هي بنفس الطريقة، هي المحددة، غادي نضرب على السطر الثالث، إذا غادي تعطيني موان زان زيرو موان زان. تنضرب على السطر الثالث تيبقى لي موان زان زيرو موان زان. كيفاش نحسب المحددة؟ المحددة ديما تنحسبها بالطريقة ديال كروة، يعني هكا. تنبدا ديما بهذا اللي على اليسار، تنضربو في هذا وندير موان هذا في هذا، يعني
ديما تندير هاد لو شومان هذا هاكا. هذا هو لو شومان، تنبدا من هدف هذا موان هدف هذا. بنفس الطريقه غادي نحسبهم بثلاثه. اذا عطيتيني موان زان فوا ان، متفقين؟ موان زان فوا ان ناقص، يعني هي موان زان، باش من هي موان زان، موان دو فوا موان زان هي موان دو. اذا عطيني بلس دو، هذا اي. بالنسبه للجي هي موان زان فوا ان، هي موان زان مع هاد الموان غتولي بلس ان جي. متفقين؟ بالنسبه للكا موان زان في موان زان هي ان، وهذا غادي يعطينا زيرو اذا عطينا بلس كا، وبالتالي موان زان بلس دو هي اي بلس جي بلس كا. هذا هو ا بي متجهي، يعني فيكتوريال مع اسي. هكا تنحسبوا الجداء المتجه. ندوزو للسؤال الثاني. قالوا لنا déduire que x plus y plus z plus 1 égale à 0 est une équation cartésienne du plan ABC. إذا حاولت نرسم لكم واحد الشكل هنايا باش نفهموا بعدا شنو غادي نديرو. بالنسبه من تيكون عندي ثلاثه النقط غير مستقيميه نون الينيي، هاد ثلاثه النقط تيكونوا لي واحد المستوى. هادوك ثلاثه النقط هما ا بي سي. اذا هذا المستوى ممكن نسميه المستوى ا بي سي. الا بغينا نحدو الاحداثيات ولا المعادله ديكارتيه ديال المستوى، خاصني دائما جوج ديال المعطيات. خاصني متجهه منظميه، يعني متجهه عموديه على هذاك المستوى، وخصني شي نقطه تنتمي للمستوى. حنا تنعرفوا بان ا بي فيكتوريال ا سي تيعطينا واحد المتجهه. هذيك المتجهه تتكون عموديه على ا بي وعموديه على بي على ا سي، يعني ان هذه المتجهه هذه هي عموديه على المستوى ا بي سي، وبالتالي هي منضميه على ا بي سي. اذا كيفاش غادي نكتب هذا الشيء؟ غادي نجيو غادي نقولوا اون ا لو فيكتور ا بي فيكتوريال ا سي هذا اي نورمال A B C. نورمال A B C. إذا المعادلة ديكارتية ديال المستوى A B C تتكتب على شكل، إذا A B C تتكتب على شكل، تناخذوا الإحداثية الأولى تنضربوها في X، الإحداثية الثانية في Y، والإحداثية الثالثة في Z. يعني واحد X زائد واحد Y زائد واحد Z زائد D تساوي صفر. مباشره الا كنت عارف المتجهه المنظميه لو فيكتور نورمال على هذاك لو بلون اللي عندنا، على المستوى اللي عندنا، مباشره تنكتب نورمالمون بصفه عامه تكون عندي ا اكس زائد بي اي زائد سي زد زائد دي تساوي صفر. او بي و سي هما الاحداثيات ديال المتجهه المنظميه، يعني واحد واحد واحد. داكشي علاش عطاتني هنا اكس زائد اي زائد زد. اللي بقى لي ما معروفش هو الدي. الا بغينا الدي خاصني شي نقطه تنتمي للمستوى ا بي سي. بالنسبه لي المستوى ا بي سي عندي ثلاثه النقاط، ناخذ اي وحده بغيت وغادي تعطيني في الاخر نفس النتيجه. مثلا غادي نجيو نقولوا مثلا ا اللي الاحداثيات ديالها واحد ناقص واحد ناقص واحد، هذه تتنتمي للمستوى ا بي سي. شي يعني ان هذه النقطه تتنتمي للمستوى ا بي سي، يعني ان الاحداثيات ديالها تيحققوا لي المعادله، يعني ان اكس ا زائد y a زائد z a زائد d تساوي صفر. يعني ان الى عوضت x و y و z بالاحداثيات ديال a غادي نلقى في الاخر صفر. شنو المجهول عندي هنا؟ هو الدي. غادي نعوض x a و y a و z a بالقيم ديالهم، يعني واحد ناقص واحد ناقص واحد زائد دي تساوي صفر. اذا غتبقى لي ناقص واحد زائد دي تساوي صفر، غادي ندوز ناقص واحد للجهه الاخرى، غتبقى لي دي تساوي واحد. إذا لقيت الدي تنقول فينالمون معادلة ديكارتية ليكواسيون كارتيزيان دو بلون A B C هي x بلس y بلس z بلس d اللي هو واحد إيكالا زيرو. إذا هكا تنحدد معادلة ديكارتية لمستوى
الا بغينا قلنا نحدوا معادله ديكارتيه لمستوى، شنو تنديروا؟ خاصني متجهه تكون منضميه، وخاصني شي نقطه تكون تنتمي لهذاك المستوى. بالنسبه لينا هنا عندنا ا بي سي، يعني اللي درت هنا ا ولا بي ولا سي في الاخر ديما دي غادي يعطيني هو واحد. بالنسبه للسؤال الثاني، عطاونا معادله ديكارتيه للفلكه ديال لا سفير، une équation cartésienne de la sphère S، وقالوا لنا montrer que le centre de la sphère est oméga 2 moins 1 et son rayon égal à racine de 5. إذا هنا تنعرف بأن لو rayon de la sphère وبغينا لو سونتر، خاصنا هاد المعادلة ديكارتية نكتبوها على شكل x ناقص a au carré plus y moins b au carré plus z moins c au carré égale à r au carré. إلا كتبنا هادي على هاد الشكل غادي نقدروا نقولوا بأن أوميغا لو سونتر هو الإحداثيات ديالو هما A B C، و لو غايون الشعاع هو R. يعني خاصنا هادي نحولوها على شكل متطابقات هامة. هنايا غادي نقدر ندير كل وحدة بوحديتها، يعني غادي ناخذ ديال X بوحدها و Y بوحدها و Z بوحديتها. بالنسبة ل X عندي X أو كاري ناقص 4 X. إذا إلا بغيت نكتبها على شكل متطابقات هامة شنو غادي ندير؟ إكس أو كاري ناقص 4 إكس، ناقصني واحد لو تيرم لأن تنعرف المتطابقة الهامة شنو فيها؟ فيها أ أو كاري ناقص 2 أ بي، باقي لنا زائد بي أو كاري. إلا بغينا نعرفوا شنو هو بي أو كاري، يعني شحال خصنا نزيدو، تنشدو هذا اللي حدا إكس هذا اللي حدا إكس وتنقسموه على جوج. ديما تنقسموه على جوج لأن أصلا المتطابقة الهامة فيها 2 أ بي، إذا غادي نقسمو على جوج باش نقدر نجبد بي. إلا قسمنا 4 على جوج غادي تعطيني جوج، إذا غادي نزيد جوج أس 2 ونقص جوج أس 2. متفقين؟ شحال غادي تعطيني هادي؟ إذا هاد 3 ديال لي تيرم الأولين هادي متطابقة هامة، هي إكس عندي موان 2 لو تو أو كاري، x moins 2 le tout au carré. بقات شايطه ليا هاد moins 2 au carré يعني moins 4. دونك ها هي هاد x au carré moins 4x هي x moins 2 le tout au carré moins 4. نفس العمليه غادي نديرها بالنسبه ل y. عندي y au carré plus 2y. y au carré بلس 2y. قلنا الا بغينا نكملوا المتطابقه الهامه تنشدوا هذا اللي حدا y وتنقسموا على جوج. الا قسمنا جوج على جوج غادي تعطيني واحد، اذا غادي نزيد 1 او كاري ونقص 1 او كاري. مزيان، هادو الثلاثه الاولين غادي يعطيوني متطابقه هامه، قلنا هي y. عندكم هنا زائد واحد لو 2 او كاري، وشايط لي هاد موان 1 او كاري هي موان 1. بالنسبه للعمليه الثالثه شنو غادي عندنا؟ زد. الوغ عندي زد او كاري موان 2 زد، زد او كاري موان 2 زد. الا بغينا نعرفوا شحال غادي نزيدوا شحال غادي نقصوا، قلنا هذا اللي حدا زد تنقسموا على جوج غادي يعطيني واحد، جوج على جوج هي واحد، اذا غادي نزيد واحد او كاري ونقص واحد او كاري. هادو بثلاثه غادي يعطوني متطابقه هامه هو زد. عندي هنا موان يعني موان 1 او كاري، بقات ليا موان 1 صافي. مزيان، اذا عندي هذا اللي في اكس واللي في ايكغيك واللي في زد هما هادو، غادي نعوضهم بالقيم ديالهم. اذا اش غادي تعطيني؟ غادي تعطيني اكس موان 2 او كاري موان 4. هذا بالنسبه لاكس او كاري ناقص 4 اكس. بالنسبه لايكغيك او كاري زائد جوج ايكغيك هي ايكغيك زائد واحد او كاري ناقص واحد. وبالنسبه زد او كاري ناقص جوج زد هي زائد زد ناقص واحد او كاري ناقص واحد. ما ننساش هاد زائد واحد الاخرى، زائد واحد تتساوي زيرو. متفقين؟ اذا غادي نعاود نكتب هادو، غادي تعطيني هي اكس موان 2 او كاري بلس ايكغيك بلس 1 او كاري بلس زد موان 1 او كاري. شنو بقى ليا؟ موان 4 موان 1 هي موان 5. موان 5 موان 1 مع بلس 1 غادي يمشي، دونك موان 5 إلا دوزناها للطرف الآخر غتولي بلس 5. دونك لاحظوا معايا كتبنا هاد المعادلة هادي ديكارتية كتبناها على هاد الشكل هذا، يعني بحال هكا. تنجيو تنقولوا في الآخر دونك
اوميغا لو سونتر الاحداثيه ديالو قلنا هما هادو اللي حدا اكس و ايكغيك و زد، يعني هي جوج. اصلا المعادله فيها واحد الناقص، حنا تناخدو غير ا بلا ناقص يعني جوج. بالنسبه ليا هنايا عندي ناقص بي، هنا عندي زائد واحد يعني هي ناقص واحد، وهنا عندي واحد. اي قلنا هذا اللي تيكون في الطرف الثاني هو الشعاع أس 2، إذا الشعاع أس 2 هو 5، إذا ار هو الجذر ديال 5، يعني ديما تندير هذا تندير ليه الجذر مربع. هكا تنقدر نحدد لو سونتر اي لو غايون دون سفير. إذا بالنسبة للسؤال رقم 3 عطاونا نحسبوا لا ديستونس entre اوميغا لو بوين اوميغا اي لو بلون ا بي سي. هنا غادي نخدموا بالعلاقه ديال لا ديستونس كي سيبار ان بوين بارابور ا ان بلون. الوغ كيفاش نحسبوا نورمالمون شنو هي بعدا لا ديستونس؟ لا ديستونس هو اقرب مسافه ما بين لو بوين اوميغا وما بين لو بلون ا بي سي. من تنقولوا حنا اقرب مسافه يعني بحال اللي تنديروا الاسقاط العمودي لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال اوميغا على ا بي سي. هذيك المسافه ما بين لو بروجتي اورتوغونال اللي هو مثلا نسميوه اش و اوميغا، يعني اوميغا اش، هذه هي المسافه ما بين لو بوين اوميغا وما بين ا بي سي. اذا هذا عنده علاقه باينه. بالنسبه لا ديستونس انتر اوميغا اي ا بي سي سي لا فالور ابسولو ديال هاد المعادله ديكارتيه، ليكواسيون كارتيزيان ديال لو بلون. كنا ديجا لقيناها هو اكس بلس ايكغيك بلس زد بلس 1، غير هو على بلاص دو اكس ايكغيك زد غادي نعوضو بلي كوردوني ديال اوميغا، سيتادير غادي تكون عندنا اكس اوميغا ايكغيك اوميغا و زد اوميغا متفقين. وبالنسبه لنا غادي نقسمو هنايا على الجذر مربع ديال لي فاكتور، يعني الفاكتور دو اكس، الفاكتور دو ايكغيك والفاكتور دو زد، تنديرو بيناتهم بلس وتنديرو لهم الاو كاري. اذا هذه هي العلاقه اللي سنحسبوا بها المسافه لا ديستانس انتر ان بوين اي ان بلون. قلنا هي لا راسين سي لا فالور ابسولو ديال ليكواسيون كارتيزيان على بلاص دو اكس ايكغيك زد تنعوضوهم بلي كوردوني ديال هذاك لو بوين سور لا راسين كاري ديال لي فاكتور ديال اكس و ايكغيك و زد وتنديرو لهم الاو كاري. نورمالمون هادوك لي فاكتور راه هما لي كوردوني ديال لو فيكتور نورمال، متفقين، لان ديجا قلنا هاد لي فاكتور تيكونوا هما الكوردوني ديال لو فيكتور نورمال. اذا غادي نعوض اكس اوميغا ايكغيك اوميغا زد اوميغا بلا فالور ديالهم، وغادي نحسب وغادي نشوف شحال غادي تعطينا. على حسب السؤال اللي قبل كنا لقينا بان اوميغا لي كوردوني ديالها هي جوج ناقص واحد، اذا غادي نعوضهم هنايا، غادي تعطيني في الاخر هو لا ديستونس هي الغاسين دو 3. اذا هذا بالنسبه لا كيسيون ا. دابا غادي ندوزو لا كيسيون بي. ديما فين ما يعطوني لا ديستونس ما بين ان بوين و ان بلون، هذه الطريقه الوحيده اللي كاينه باش نقدروا نحسبوا لا ديستونس. On déduire la question B, on déduire que le plan ABC coupe la surface, la sphère S selon un cercle gamma. Entre parenthèses, la détermination du rayon et du centre de gamma n'est pas demandée. Alors, علاش نحسبوا هنايا، علاش نحسبوا la distance ما بين اوميغا وما بين لو بلون؟ باش نعرفوا la position relative ديال la sphère et le plan. نورمالمون في لو كور عندنا 3 بوزيسيون ريلاتيف. شنو هما؟ اما تيكون عندي هذيك لا سفير ما تتقطعش ليا لو بلون، اما لا سفير تتكون طونجونت لو بلون يعني تيتقاطعوا في ان بوين، اما لا سفير مع لو بلون تيتقاطعوا سويفون ان سيركل. دونك اما تيتقاطعوا سويفون ان سيركل. الا بغينا نعرفوا اين حاله، هنايا ديما اون كومبار تنقارنوا المسافه دي، هذه اللي حسبنا المسافه دي مع الشعاع مع لو غايون. بحال مثلا هنايا الا لاحظتوا معايا المسافه دي ما بين اوميغا
وما بين لو بلون هي كبر. لاحظوا معايا هنا راها كبر من الشعاع، لان الشعاع هو هذا هو لو غايون. لو غايون هو هذا والمسافه هي هذه. دونك في هذه الحاله عندنا دي كبر من الشعاع. بالنسبه لينا هنا في الحاله الثانيه عندنا دي تساوي الشعاع، وهنايا عندنا دي صغر من الشعاع. يعني الا قالوا لي déduire que le plan coupe la sphère suivant ou selon un cercle, ou là montrer que le plan est tangent, ou là montrer que le plan ne coupe pas لا سفير، خاصنا نقارنوا حنا الشعاع مع المسافه. الوغ حنايا ديجا حسبنا المسافه. الوغ اون لا ديستانس اوميغا ا بي سي، هذه خرجت لينا هي لا غاسين دو 3. خاصنا نقارنوها بالشعاع. الشعاع تساوي لا غاسين دو 5. دونك لاحظوا معايا المسافه صغر من الشعاع، يعني حنا دون هاد لو كا هنا غادي ممكن نستنتجوا مباشره. دونك le plan ABC coupe la sphère selon un cercle gamma. صافقين؟ هذه هي la façon de répondre à cette question. يعني فين ما يقولوا لي montrer que هذاك le plan coupe la sphère selon un cercle او لا طونجون، خصني ديما نقارن المسافه مع الشعاع، نشوف واش المسافه اكبر من الشعاع ولا تساوي الشعاع ولا صغر من الشعاع. فوالا دونك هذا هو لا دوزيام كيسيون. من تنقولوا حنايا ان سيركل، يعني هذا لو سيركل هذا بيان سور هذا سي ان سيركل، يعني حتى هو عنده واحد لو سونتر وعنده واحد لو غايون. صافقين؟ هنايا لا كيسيون ما قالوا لنا لا ديتيرميناسيون دو سونتر اي دو غايون ني با دوموندي، يعني بلا ما نحسبوهم ولا نبينوهم. هنا ما طلبوهمش منا. كاينين في بعض الامتحانات الوطنيه تيطلبوهم، وكاين عندهم اون ميثود باش يمكن لي نلقى لو سونتر ديال لو سيركل اي لو غايون دو سيركل. فوالا دونك هذا هو التمرين الاول ديال الامتحان الوطني 2019. غادي نحبس الفيديو هنايا باش ما نطولش، وغادي ندير اوتر فيديو فيه ليكزارسيس الثاني ديال الاعداد العقديه لي نومبر كومبلكس. دونك تنتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد الامتحان هاد التمرين ديال الهندسه الفضائيه. واللي عنده شي سؤال راه غادي نخلي لكم الايميل ديالي لتحت في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو، ممكن تصيفطوا لي ان ايميل ونجاوبكم.